السلام عليكم، فرحان وسعيد بالتواجد اليوم في الخيطه في هذا المهرجان الجميل مع الجمهور تبارك الله اللي حضر بواحد القوه بواحد الكثافه كبيره. شكرا للمنظمين، شكرا ايضا للجمهور اللي حاضر معنا اليوم، شكرا للناس اللي ساهموا في انجاح هذا المهرجان. وان شاء الله يا ربي دائما بلادنا في العلالي تحت القياده الرشيده ديال سيدنا الله ينصرو. حنا الحمد لله حاليا كنعيشوا عده مناسبات وطنيه اللي كنعتزوا بها، عيد العرش، عيد المسيره، قريبا ان شاء الله عيد الشباب ايضا. ف شيء جميل لما نحتفلوا في بلادنا ونبرهنوا للعالم بانه الحمد لله المغرب بلد الامان، خصوصا لما كتشوف الموسيقى كتشوف المهرجانات، هذا يساوي انه كاين الامن كاين الامان. فالحمد لله هنيا لنا بهذا البلد الجميل، وهنيا لنا بملكنا الله يخليه فوق راسنا، وعيد ميلاد سعيد بالصحه والسلامه ليه ان شاء الله ويخليه لنا يا ربي. شوف انا نتكلم معك في العرس الاسطوري والموسيقى، هذا هو الكاري ديالي انا كفنان، نتكلم على الموسيقى. بالعكس حتى انا نبغي نمشي لشي عرس زوين تكون فيه الغرامه وندوروا الحركه الله يسهل لكل واحد. ولكن انا كنقول انه عرس بيان سور كيبقى عنده قدسيه ديالو، كيبقى عنده خصوصيات ديالو، كتبقى عنده الاشياء اللي انا كيتسمى عرس عائلي مغربي. فبالعكس يعني الله يكمل على كل واحد. لما الفنان كيمشي وانه كيخدم وكيجيب مع واحد النصيب، راه الفنان ما كيخدمش العام كامل ولا ما كيخدمش يوميا، راه لما كتجي واحد المناسبه الحمد لله الانسان كيدور الحركه وكيدير علاش يرجع. كاين اللي عنده وليداتو، كاين اللي عنده الكرا ديالو، كاين اللي عنده المستقبل خصو يبنيه، كاين اللي عنده مصاريف، كاين اللي عنده مدرسه. فبالعكس الفنان هذه من بين الاوقات تبارك الله سمعوا التوريده، هذه من بين الاوقات الجميله اللي الفنان كيستافد فيها اكثر واكثر. والله يكمل على كل واحد. رساله رسالتي للجمهور المغربي، جمهور علاش تي في والجمهور المغربي بصفه عامه، ان شاء الله يا ربي التوفيق والسعاده والصحه للجميع. انا بدوري باسم الفن انا كنشكر الجمهور المغربي لانه كيدعمنا وكنلقاوه يعني المساند الرسمي ديالنا، كنلقاوه يعني كيخلينا انه نزيدوا القدام اكثر واكثر. كنتمنى التوفيق لكل فنانه في المجال الفني المغربي، كنتمنى التوفيق لبلادنا الحبيبه في جميع المجالات، الاعلام، الصحه، الطب، الرياضه. احنا مقبلين الحمد لله دابا على كاس افريقيا وكاس العالم ايضا، يا ربي نتوفقوا ان شاء الله ونقولوا الكلمه ديالنا. بالنسبه للفنانه اللي كيطلبوا انهم يكونوا في المهرجانات المغربيه، ماشي غير اتصالات المغرب انما جميع المهرجانات المغربيه، هذا حقهم. علاش؟ لانه الفنان المغربي فين غادي يغني لما غناش في بلاده؟ ما غاديش يمشي لمصر ولا غيمشي للبنان ولا غيمشي للخليج، لانه بلاده هي اللي خصها تحتضنه ومن خلالها يبين المهارات الفنيه ديالو. يعني ما كيطلبش شي حاجه اللي هي بيزار، ما كيطلبش حاجه اللي هي غريبه، هذا حقه. من حقنا انه نخدموا في مهرجاناتنا وفي محافلنا. وراه حتى الخطاب ديال سيدنا الله ينصرو كان خطاب رائع وراقي وكبير جدا، فيه دلالات كثيره من بينها انه قال الله ينصرو بانه هاد التنميه اللي كنعيشوه وهاد التطور اللي كنعيشوه ما نكرهش انه يستافدوا منه جميع المغاربه ماشي غير واحد الفئه. اذا حتى في المجال الفني نبغيو كاملين انه نكونوا في المحافل الفنيه، نبغيو كاملين نكونوا في مهرجاناتنا، وخصوصا انه تبارك الله كاين واحد الكم كبير ديال المهرجانات. يعني الحمد لله حنا بلادنا بلاد المهرجانات. ايضا الفن هو لغه الشعوب، ما بغيناش دائما لما تكون شي حاجه كبيره ديما يعني مجموعه ديال العناصر. بالعكس انا دوك العناصر كنتمنى التوفيق، لانه كيبقى فنان كيخدم على راسه. ولكن انا رسالتي المعني بالامر او المقرر او المنظم او اللي كيبرمج يحاول دائما تكون واحد الالتفاته شموليه لكاع الفنانه. يعني الحمد لله الا خدمنا بواحد الطريقه اللي هي قانونيه منطقيه فيها التساوي، راه تبارك الله كل شيء يخدم، لانه تبارك الله حنا عندنا واحد الكم كبير ديال المحافل الفنيه. ودائما بلادنا في العلالي تحت القياده الرشيده ديال سيدنا الله ينصرو، دائما بلادنا الفوق ان شاء الله. والله يحفظها من الحساد. تحياتي، معكم إدار حاتم.